من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا وكم أهلكنا قبلهم من قرن وكم أهلكنا قبلهم من قرن وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب لا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا
الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون